لا تحكم على الناس من ظاهرهم. اسمع هذه القصة. عاش رجل غني في قرية صغيرة، وكان أهل القرية يكرهونه كثيرا لأنه كان بخيلا في نظرهم، لا يتبرع بدرهم واحد للفقراء. وفي القرية نفسها كان هناك جزار طيب يوزع اللحم مجانا على المحتاجين كل يوم. كان الناس يمدحون الجزار ويسبون الرجل الغني كلما مر أمامهم، ويقولون له: تعلم من الجزار يا بخيل. وكان الغني يسمع كلماتهم فيبتسم بحزن ولا يرد. مات الرجل الغني وحيدا، ولم يحضر جنازته سوى قلة قليلة. وقال أهل القرية في أنفسهم: لقد ارتاحت القرية منه، وظنوا أن حياتهم ستستمر كالمعتاد. في اليوم التالي لوفاته ذهب الفقراء إلى الجزار ليأخذوا اللحم المجاني كعادتهم، لكنه طردهم وقال: انتهى التوزيع المجاني. صدم الناس وسألوه: لماذا تغيرت؟ فقال الجزار: لأن الرجل الغني الذي مات كان هو من يعطيني المال كل صباح لأوزع اللحم عليكم سرا، وكان يشترط علي ألا أخبر أحدا، وبموته انقطع المال. العبرة: لا تحكم على الناس من ظاهرهم ولا من كلام الآخرين عنهم، فقد يكون من تكرهه وسبب نعمتك وأنت لا تدري. فبعض القلوب تحسن في الخفاء،